ورحمة الله وبركاته. ان شاء الله يا ربي كامل تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا باحسن الاحوال يا رب كيدومها دايما. اليوم ان شاء الله راح نبارطاجي معكم الهدايا اللي شريتها لوليدي بوغ سون انيفرسير. الهدايا هذه شريناها من امازون. هذوما لي جوي كامل شريتهم من امازون، كاين اللي شريتهم انا وكاين اللي شراهم زوج تاعي. المهم انا حبيت نبارطاجي معكم، يعني كتكون عندكم او موان اون ايدي زعما بوغ من الالعاب. انا وليدي عنده موا دكتور هذا سون انيفرسير انا غدوه راح يكون عنده ان شاء الله 3 سنوات. دونك راح نبدا لكم. دونك عندي هنايا دو كارطون تاع امازون، يعني كان حبيت نفتحهم معكم ولكن الراجل سبقني وفتح كامل، قال لي هكذا باش نفيريفي اسكو لا كوموند وصلت لنا يعني كامل. دونك كيما شفتوا كاين دو كارطون. هنا عندي هذا سي با ان كادو، ولكن هذا كنديرو به لا ديكوراسيون تاع لو غاتو، نديرو ان غاتو شوكولا ولا ان غاتو كيما حبيتو يعني، ومن بعد هايليت لا ديكوراسيون تاع لو غاتو كيما راكم تشوفوا. انا وشنو خيرت بات باتروي لانه سو مومون كيحب بزاف لي بات باتروي، وانتوما كتقدروا تشرو ميكي ولا تشرو لا رين دو نيج ولا يعني اي ديسان انيمي كيفضلوا وليدكم. هذا راح نستعملو للغاتو، ما كاين ماشي لا هديه. انا واش شريت، انا واش خيرت، انا واش شريت كامل هذا المراوح كما قلت لكم من سيت امازون. دونك هنا عندنا لو سابل ماجيك، مانيش عارفه اذا تعرفوه ولا لا. هو سي بلوس دو 4 ولكن يقدروا يستعملوه الاطفال اللي في عمرهم 3 سنين، لانه كما استعملت في لو بيري سكولير استعملنا بزاف لو ساب ماجيك مع لي زونفون اي سا مارش فريمون تري بيان. هو ان سابل مي بهذا لو سابل نقدروا نديرو به دي فورم كيما حبينا، بلي ليغو ولا le petit rouleau ولا des porte-pièces spéciales pour les enfants. On a toutes les formes. دونك فوالا. واذا حبيتو يعني بعد ما كنفتحو دوك راح نمباليهم، يعني راح نخبيهم كامل، نمباليهم كامل. اذا حبيتو كي يبقى يستعملهم كنوريلكم لو ساب ماجيك وشنو هو. وهنا عندي لو بلي موبيل. لو بلي موبيل هذا باردون لو بلي مايس. لو بلي مايس ثاني هذا باش ديروا به الاشكال. دونك هذا سي بلوس دو 3 ans كنديروا بهم بزاف ديال الاشكال. دونك عندي هذايا، هذا تاع كما راكم تشوفوا هنا لي بي هنايا، مش عارفه كتبان لكم هنايا. هانوما لي بي يعني كيمشيهم في الكامل لو سيركوي. هذا شريته. وثاني كاين ستيلو هنايا، كاين ستيلو كيمشي هذيك لي بي في لو سيركوي. راح هذا وعلاش شريته لانه شاك فوا في كارفور كاين هذا، يعني كاين هذا، كاين ان اسباس دو جو كاين ملصوق فيه هذا، ودائما كنروح ثما يغيست ان فات ان بتي مومون جوي مع لي بي. سي بور سا جو دي فوالا جو لاشيت كوم سا شوي ترانكيل. وهنا كيما راكم تشوفوا ا بارتير دو 2 ans. دونك هذا كان لو بروميي كولي اللي وصلنا امازون. وهنايا دونك شريت له لي بتيت فواتور كما راكم تشوفوا، لو تراكتور، لو كاميون، الهليكوبتر، هذوما كامل الحوايج تاع لو شانتيي. دونك وشريت له ثاني هذا سي موزايك، شفتو في ليكول كيستعملوه بزاف في ليكول. وثاني بالنسبه للاطفال كيعرفوا الالوان، انا الحمد لله وليدي كيعرف الالوان، ولكن سي سورتو بور مانيبيولي ان فات لي مان باش يعرف يحط لو كاري سور لو كاري
sur le triangle باش يعرف الاشكال كما يلاق الحال. دونك هذوك هو كان بالنسبه للالعاب. ودوك يعني جي ان بابي كادو، جي دي سيزو وسكوتش راح نسكوتشيهم كامل. بالنسبه لهاد الالعاب راهي بلوس دو 3 ans، وكاين فيه هنا 120 بياسه. دونك ça tombe bien les vacances scolaires يعني il va bien jouer. هذا هو سي لو دوزيام بواط. هنايا شريتو دي فاتمون. كاين دي فاتمون اللي شريتهم من اوركسترا، كاين دي فاتمون اللي شريتهم من سيا. دونك راح نبدا لكم بلي فاتمون اللي شريتهم من اوركسترا. شريت غير هذا البول يحب بزاف ميكي. دونك شريتلو شنو شريتو هذا لي بول شريتو شويه كبير، شريتو 5 سنين لانه عنده بزاف لي بول دو 4 ans. هذا البول شريتو من سيا. مش عارفه اذا كانت تبان لكم، نسي نعدل شويه الكاميرا باش تبان. دونك نتوما قولوا لي اسكو قولوا لي يعني طريقه تاعكم على لي فيتمون، اسكو عجبوكم ولا ما عجبوكمش. اكيد كل واحد عنده لوغو تاعو. انا شنو عجبوني بزاف على بها اللي شريتهم، ولكن كنحبوا نشوفوا لي زافي دي جون، يعني كل واحد اي سون افي. ثاني شريت له ان troisième بول كما راكم تشوفوا. هذا شريته من سيا. بالنسبه لي بونطالون شريت له ان بونطالون دو جين كما راكم تشوفوا. هذا ثاني اون فات كانوا اون بروموسيون في سيا. وشنو لي بونطالون تاع الجين انا فرحت كي لقيت هذا الموديل باسكو كيما راكم تشوفوا بليلاستيك، يعني ماشي بان بوطون ولا فوالا. دونك هكذا يقدر يهبطوا، يعني كيروح يديركم حاشاكم كيروحوا للطواليت كيهبطوا ويطلعوا تو سول. دونك فوالا كيما هاد لا برومو كانت موان 30%، كاين اللي كانوا موان 50% في سي ان سو مومون. كاين دي بروموسيون موان 50% و ان اشتي ان اوفير، سا ديبون ان فيت لي سي ان. و هذا باك الوحيد اللي شريته من اوركسترا، يعني اللي ما كانتش فيه بروموسيون. لي بيو بلان بو كيما نقولوا. وثاني لي بونطالون شريت له ان لوط بونطالون غري. ثاني انا وشنو كنشري هذا مع ليلاستيك ديجا قلت لكم ليه. وثاني هذا البنطلون نوار. دونك كيما شفتوا باغ اكزومبل هذا البنطلون دو جين مش عارفه اذا كيبين ليكم. هذا البنطلون دو جين قادر كيتلبس مع لو بول فوالا بول دو ميكي، ويجي ان بنطلون فرانشمون يجي ان انصومبل، يجي فريمون ان انصومبل. سمحولي يجي فريمون ان انصومبل شباب. ولا un pantalon en fait voilà, là avec ça et ça marche vraiment bien, même avec celui-là peut-être. Enfin le pantalon noir كما راكم تشوفوا ومعاه هذا البول ثاني ça marche super bien. وشنو انا عجبوني في السيه كانوا هذوما شريتهم هكذا بزوج هكذايا، جاب لي ربي شريتهم مش عارفه اذا كانت 9 هكذا الزوج. يعني كي تشوفوا هنايا فرانشمون خطينا، يعني هايل خطوني بالنسبه ل سات ايفير. دونك فوالا هادو هما المشتريات تاعي. انا راه واش راح ندير، راح نبيك ليدي. دونك فوالا بالنسبه للمشتريات. راني نستنى في التعليقات تاعكم. كيما راكم تشوفوا انا بديت نغلف فيهم. بالنسبه للاثمنه لقيتهم في امازون، يعني ارخص كي نشروهم من كارفور ولا اوشون ولا لو كلير. كانت الاثمنه تاعهم رخيصه. وان بلوس شريتهم كي نشري انا من انترنت كنعجب توجور على لو سيت ايغرال لانه كاين ان كاش باك. واش معناتها كي تكون عندكم ايغرال
تشيرو من ايغال، ما زعما ما تروحوش للسيت هذاك ديريكتومون تكومونديو من السيت هذاك، لا تروحوا من ايغال تكليكيو على امازون باغ اكزومبل وتشوازيو لي برودوي تاعكم هكذاك باش تربحوا ان سيغتان بورسونتاج في لابليكاسيون تاع ايغال. ومن بعد كي توصلوا ل 20 اورو تقدروا تدخلوا هذيك 20 اورو في لو كونت تاعكم تاع ايغال. ثاني في لو سيت ايغال ثاني كاين باغ اكزومبل ويغو، اذا حبيتو زعما تفواياجيو ولا عندكم ان فواياج تقدروا تريزيرفيو من ايغال ويكون عندكم ان سيغتان بورسونتاج اللي تربحوه معاهم. واذا حبيتو لا بروشين فوا كي ندير اون كوموند باغ ايغال كنخلي لكم نوري لكم كيفاش ديروها باش تربحوا شويه ديال دراهم. وثاني اون سو موا دو نوفمبر حيكونوا دي فيديو غروني با فيديو غروني bourse à jouer. C'est comme un vide-grenier mais c'était plus les jouets باسكو راكم عارفين سي قريب نوال. انا الصراحه ما نحتفلش بالنوال ولكن بروفيتي زعما كيكونوا دي فيديو غروني هكذا ولا دي بورس جوي كنشري ثاني دي بوزل دي حوايج هكذاك لي جوي سورتو دي فوا يعني نلقاو دي زوكازيون ملاح. ديجا كنت حطيت فيديو يعني كنت شريت حوايج من دي فيديو غرنيه كيما جي اشتي اون دريزيان جي اشتي بلان شوز يعني اللي كانوا فريمون اون بون ايتا. هاد العام بالك كنشري له باسكو لا عنده اون دريزيان لي دريزيان سان فيلو وين ما كاش فيه لي بيدال ولكن كنشري له ان فيلو افيك لي بيدال. واذا لقيت في لا بورصه جوي يعني يكونوا فريمون موان شير وسورتو ثاني لي بوزل دي فوا كنلقاو ان بوزل 1 اورو الوغ كان بوزل كنشريوه من الحانوت بريس كوت 10 اورو ولا 10 اورو ماكسيموم جو بونس 10 اورو. الواحد كيبروفيتي مليح من لي بروكونت هذوما ولا من لي فيديو غونيي. المهم راني نستنى في التعليقات تاعكم وقولوا لي يعني واش رايكم في لي كادو هذوما. وبيان سور واذا عندكم اي سؤال ولا اي استفسار يعني ماشي زعما غير على فيديو هذه على اي حاجه سواء على الحياه هنا في فرنسا ولا اي حاجه انا توجور كنحب نبارطاجي مي زيكسبيريونس. يعني راكم عارفين حنا في الغربه هنايا سورتو اللي ما عندهاش يماها ولا لا فامي ديالها قريبه ليها هنا في الغربه سي فريمون ديفيسيل. كنحب نبارطاجي معاكم يعني كامل لي زيكسبيريونس اللي عشتهم وكامل يعني سورتو الناس الجديده اللي هيجانا معنا راح نجاوبكم ان شاء الله راح نجاوبكم كامل. وان شاء الله يعني التعليقات تاعكم اللي طلبوا لي باش ندير مواضيع ما نسيتكمش نقول لكم ما نسيتكمش ولكن كتبت كل شيء يعني في اجندا باذن الله كندير لكم دي فيديو كنجاوبكم على كامل الاسئله تاعكم ان شاء الله بك ربي يقدرنا. دونك فوالا كما راكم تشوفوا راني كملت غلافات على هذوما تاع لي كادو ولا فيديو وصلت للاخر. واذا كان عجبتكم لا فيديو en fait n'hésitez pas à liker ou partager la vidéo